صباح الخير، اهلا وسهلا فيكم بفقره الرياضة. معكم مدربه لوسين، واليوم معنا فاتن. يسعد صباحك. اليوم رح نعمل تمارين رقص لرفع نبض القلب وحرق السعرات الحرارية. حاولوا انه تلحقونا قد ما بتقدروا، حركات اليوم سهلة، رح انا اضلني معاكم كل الوقت بالكلام حتى انه تلحقونا باليمين والشمال وقدام وورا. جاهزين؟ حنبلش خفيف. سكر مسافة بين رجلينا، برافو. يمين شمال قدام. هلا التمارين رح تبدا شوي شوي عبين ما نهيئ الجسم للحصه. هلا ايد عكس الرجل، برافو. 4 3 2. رح نمشي خطوتين للجهة هاي بظهرنا، نرجع كمان ايدينا لفوق حتى نرفع نبض القلب اكثر. محلنا step touch كمان. هلا step touch محلنا. هلا رح نمشي 4 خطوات، 4 خطوات، برافو. هلا 2، 1 2. هلا مرة مرة، 4 مرات. هلا ايدنا العكس رح تطلع لقدام حتى نشغل عضلات الكتاف معها. مرتين، مرة مرة. هلا اليمين محلها هون، ايدينا فوق. اعطوني كمان مرتين، مرة 2 لنلف. بدل بر، برافو. هلا اجرينا لفوق، هوب ركب بيطلعوا من الاول لقدام. مرة مرة. برافو. هلا ايدينا عكس الرجل، الكوع بده يطلع لفوق حتى نشغل العضلات المحيطة بمفصل الكتف. 4 3 2 1. نمشي لورا، برافو. ايدينا لفوق، step touch. هلا لقدام، مرة مرة، مرتين عفوا. ايدينا لفوق، مرة مرة. رح نطلع 4، ايدينا لقدام، 4 خطوات. هلا 2، 2، مرة مرة، 4 4، مرتين، مرة مرة. هلا اليمين هون محلنا، لننزل ونطلع تحت وفوق. اعطوني كمان 2، 1 2 نلف، هب هب شمال، ركب فوق. هلا رح نمشي لهناك 8 خطوات، ايدنا فوق وايد هون، رح نلف، برافو. الجهة الثانية، إذا ملاحظين هذا ال track. هلا بدنا نلف بطيء عبال ما نرفع نبض القلب، برافو. نرجع للخلف 2، برافو. مرة مرة. هلا 4 خطوات هون، 4 خطوات مع ايدينا، مرتين، مرة مرة، 4 كمان، 2، مرة مرة. okay، ناخذ نفس. هلا طلعنا نبض القلب، العضلات جاهزة لانه ننط اكثر. جاهزين؟ okay. هلا رح تطلع برا برا، جوا جوا. okay، كمان مرة، 3 مرات نرجعها مرة. برافو، مع ايدينا. حاول نميل الظهر للخلف. jump، برافو. 4 3 2 V step. غير زقفة. هلا مع ايدينا هون V step كمان مرة لتحت، كمان آخر مرة. V step كمان مرة. Jump هون. Jump للخلف. سكر نفتح jump. جهة هاي. محلنا up 1 1 run. محلنا سكر نفتح مرة مرة. روح على الجهة هاي. برافو. سكر نفتح. Again go. حاول ننزل أكثر حتى نشغل عضلات الرجلين. محلنا hop hop كمان مرة hop. سكر نفتح. محلنا V step. V step كمان مرة. برافو. مرة مرة نرفع اليمين hop. مرة hop change. برافو. كمان جولة ظهر لفوق. 4 3 2. هلا هندي مرتين هون hop. مرة مرة مرتين. ايدينا فوق كمان hop. مرة مرة مرتين. نحاول ننزل لتحت قد ما بنقدر. 4 3 2. هنطلع 3 مرات. 1 2 3. الجهة الثانية. Jump hop. برافو. نبض القلب عم بيعلى. V step مع ايدينا كتافنا يتحركوا للخلف. برافو. كمان آخر مرة. V step هون. Jump للخلف. جهة هاي. مرة مرة run. Jumping jacks in out in out. برافو. In out again go. ايدينا هون بنروح على الجهة هاي. In out hop hop. برافو. In out V step. برافو. نفس كمان مرتين. الابتسامة الصباحية لسه على وجهنا. آخر مرة. مرة مرة hop. حاول نسحب مع ايدينا. شادين عضلات البطن. برافو. ناخذ نفس. ايدينا هون كمان مرة ورا بعض سريع. Mambo cha cha change. برافو. نفس الشيء بس على الجهة. نرجع الجهة الثانية. سريعة هاي الغنية. Okay 1 2 تحت تحت. برافو. بدل ننزل قد ما بنقدر. رح نعيد من أول. هلا على الجنب. V step هون مرنجة عفوا. Okay محلنا ايدينا على مستوى الكتف على الخصر فوق. Pump mambo cha cha. بدل على الجنب. Merengue side. محلنا. برافو، فوق. pump. من الأول. hold محلنا، هوب. نفس التمرين، ايدينا بدي يسحبهم فوق. نبض القلب عم بيعلى. محلنا هون. ننزل كمان. 4 3 2 1. كل ما نزلتوا أكثر كل ما حسيتوا هون. 4 3. من أول. على ال side. كمان كمان مع ايدينا. بدل. على ال side. محل هوب. pump pump. على ال side. محلنا هون. برافو. على الجنب. قربوا لقدام. نرجع للخلف. 4 3 2. side هون. ننزل مع ايدينا. بدل. كعبنا على الارض. 4 3 2 1. jump change. jump change. هلا مع ايدينا فوق. side to side. برافو. نسحب من فوق ايدينا. نرفع نبض القلب اعلى. hold. change. هون. برافو. قدام. ايدينا على الجنب. كمان. قدام يمين شمال على الجنب. محلنا. نسحب ايدينا. جاهزين؟ بدنا نوقف hold. نفس. ايدينا على الخصر. pump. كمان مرة. هلا محلنا. هي. jump. مرتين. مرة مرة. مرتين. mambo. على ال side. برافو. مرتين هون. مرة مرة. مرتين. مرة مرة. ناخذ نفس. برافو، كمان مرة نفس. يعطيكم العافية، إن شاء الله تكونوا استمتعتوا معنا بالحلقة اليوم واستفدتوا. شكرا للمتابعة، لا تنسوا تشتركوا بالقناة حتى يوصلكم كل شيء جديد معنا.